البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم كي العادة مع اسماء، غير الحاجة اللي تسلككم واللي تفيدكم واللي تنقص عليكم التعب واللي تحافظ لكم على شعركم. كون درت لكم فيديو على ال rouge bordeaux، راهو tendance في 2024 2025. قلتوا لي اسماء خسارة يحول بالخف، كاين اللي قالوا لي درناه يحول بالخف. شوفوا الالوان، الاحمر النحاسي، ال blanc، هادوما كامل، الرمادي، الوان مركبه، يعني ما ربي ما خلقناش بهم، c'est normal يحولوا. على هذا راني حنوري لكم astuce كيفاش تعاودي تحيي اللون تاعك بلا ما تصبغي شعرك، فهمتوني؟ حاجة بزاف هايلة اللي هي Keracolor. هذه تخرج لك في 5 دقائق وتروح ب les lavages. هذه Keracolor شغل masque colorant، ماشي صبيغه اللي نغطيو بها الشيب ولا لا لا. فيها الوان flashy، فيها 14 لون كيما راكم تشوفوا. تجي صبيغه هكا فيها 30 مليلتر، دير غير 20 mille، 20 mille. سيداتي، هادوما وقتاش نستعملوا بهم؟ نروحو نديرو décoloration، يعني يا les mèches يا بالياج يا ombré، نتوما واش حبيتو، نخيروا اللون اللي راكم حابينه، تستعملوه كي الماسك في شعركم. اللون يخرج لك في 5 دقائق بلا oxydant، لاخاطش خطره شفت في الفيسبوك قال لك شفناه في اليوتيوب وعجبنا ورحت درت ال oxydant. Non، هذه بلا oxydant البنات. كيما راكم تشوفوا déjà ال catalogue تاعها فيها طريقه الاستعمال، يعني حاجة بزاف سهله، وفيها 14 لون. الكاتالوج هذا نساو ما حطوش ال gris وما حطوش ال rose. دوك نوري لكم كيفاش دايرين. اذا راكم ت remarquer كيما قلت لكم الوان flashy، يعني نتوما ديروا هادو الالوان، surtout الا خفتوا من ال décapage ولا من بعد ب les lavages يروح، ربع غسلات اللون يروح لك. على بها قلت لكم ماشي صبيغه اللي تغطوا بها الشيب ولا تصبغي بها، non، صبيغه وحدها و Keracolor اللي تخرج لكم في 5 دقائق وحدها. هاوليك numéro 13 اللي silver، وعندهم ال 14 اللي هو ال rose. هادو ما بيهبلوا، surtout هذاك ال silver، من بعد نوريكم كيفاش يخرج vidéo démonstration. هادوما عندكم numéro 1 و 2 و 13 و 14، ب les lavages بالخف يروحوا. mais عندكم هادوما الالوان، الاحمر، الموف، عندكم ال bleu، ال vert، c'est normal يبقاو شويه، ديروها مليح في بالكم، فهمتوني؟ هما قلت لكم ب les lavages، يعني كل ما تغسلي شعرك كل ما يحلك، mais الاخرين يبقاو شويه. دوكا انا الحيلة اللي حنديرها، تبعوني يا خياتي تبعوني. الحيلة surtout في الصالون، تجيك وحده باش ما تصبغي لهاش دائما، تحبي تستعملي masque colorant اللي وريته لكم خطره، ولا تستعملي Keracolor، هادية تاني بزاف مليحة للشعره، on dirait ما صبغتيش الشعرة، ما نشفتش كامل. شوفوا، خيرت رقم 4 و5، راني رايحة ندير لها شغل patine في شعرها باش اللون الاحمر يعاود يخرج لها. يعني نقدروا نديروا mélange بهم، والفا ندير بها. تحبوا تخيروا الموف شوية rouge، ça dépend اللون تاع الشعر اللي راهو في شعرك. كيما هنايا الغوش كان حايل، رقم 4 و5 تاع Keracolor، خلطيهم مليح، من بعد في 5 دقائق اللون يخرج. Voilà، يعني séparez وديري في شعرك حتى تكمليه كامل، même la racine قيسيها، mais وشنو ما يغطيش الشيب. انا قلت لكم باش اللون تعاودوا ترجعوه. Mais اذا حبيتي تصبغي الاحمر وحبيتي تشوفي، يعني تنحي هذيك السخفه تاعك، روحي ديري décoloration خفيفة في ال orange يكفي، وروحي تصبغي، خيري من الكتالوج اللون اللي عجبك وديريه في 5 دقائق بلا oxydant، اللون يخرج لك، فهمتوني؟ هذه الحاجة المليحه. من بعد ب les lavages يروح. وشنو اللون الاحمر، هادو من الالوان اللي قلت لكم عليهم يبطاو باش يروحوا. على الرقم 1 و2 اللي هما الاشقارات، هذوك تدرجات الاشقر، وعندهم رقم 13 اللي هو ال silver، ورقم 14 اللي هو ال rose ال clair، فهمتوني؟ هذوك يحولوا لنا بالخف. انا نفهمكم كلش، الصدق والمصداقيه معايا. هذه Keracolor تاع la marque بديع. نخلي لكم في اول تعليق هكذا la page تاعهم في الانستغرام، كي تبعت لهم يمدوا لكم les cosmétiques اللي يبيعوهم. هما يديروا تاني la livraison، تحبوا تشرو عليهم الحفافه، تحبوا تشرو هذا الكاتالوج كامل، تحبوا تشرو هادوما les couleurs كامل مع les mèches يبعتوا لكم، تحبوا تشوفوا les produits كامل اللي عندهم، ادخلوا la page تاعهم. انا نسهل عليكم باش ما تقعدوش تحوسوا، surtout كي غير 20 mille، وهادوما les couleurs كامل يروحوا ب les lavages، يعني حاجة بزاف مليحة وخمت فيكم la marque بديع. Voilà، وتلقاوها غير 20,000 عند كامل les cosmétiques. هذا هو الفيديو تاع اليوم، الى عجبكم خلوا لي j'aime و commentaire، والى فيديو اخر، والسلام عليكم.